بسم الله الرحمن الرحيم. هو سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم الذي بعث إلى الناس كافة، ولد بمكة في شهر ربيع الأول عام الفيل. أبوه عبد الله بن عبد المطلب وأمه آمنة بنت وهب، ثم مات أبوه شابا وهو في بطن أمه، فلما ولد رباه جده عبد المطلب وأرضعته الحليمة السعدية رضي الله تعالى عنها، ثم ماتت أمه عمره 6 سنين، ولما بلغ 8 من عمره مات جده فكفله عمه أبو طالب. وكان نبينا من قبيلة قريش، وهي من أشرف قبائل العرب وأعظمها ثروة وتجارة. بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. ولما أتم رسول الله صلى الله عليه وسلم 40 سنة من عمره ظهرت علامات النبوة وآن أوان البعثة، وتلك عادة الله إذا اشتد الظلام، فكان الرسول حبب إليه الخلاء، فكان يخرج من مكة ويبعد ويذهب إلى شعاب مكة وأوديتها، فلا يمر بحجر ولا شجر إلا قال: السلام عليك يا رسول الله. فكان أول ما بدي به الرؤيا الصادقة، وكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل ضوء الصبح. الدعوة على جبل الصفا. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يخفي أمر الإسلام ل3 سنين، ثم أمره الله بإظهار دينه وقال: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. فخرج النبي صلى الله عليه وسلم وصعد على جبل الصفا ونادى بأعلى صوته: يا صباحا. فاستمع قريش إلى النبي صلى الله عليه وسلم: يا بني عبد المطلب ويا بني فهر ويا بني كعب، أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا يسفح هذا الجبل تريد أن تغير عليكم هل صدقتموني؟ قالوا: نعم. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. فسكت القوم، ولكن أبا لهب فقال: تبا لك سائر اليوم يا محمد، ألهذا جمعتنا؟ هجرة المسلمين إلى أرض الحبشة. ولما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يتحمل أصحابه من الإيذاء والتعذيب قال لهم: لو خرجتم إلى أرض الحبشة فإن بها ملكا لا يظلم عنده أحد. فخرجت جماعة من المسلمين إلى أرض الحبشة، وكان أول هجرة في الإسلام، وكان جميع من هاجر إلى الحبشة 83 رجلا وامرأة. ما شاء الله، كفى. بارك الله فيك.